conclude الموديول بتاع ال convolution neural networks، احنا المفروض نكون عرفنا ايه application الفلترنج عامة في الكمبيوتر فيجن، وليه بنحتاج فكرة الفلترنج علشان نعمل template matching، لان احنا دايما بندور على فيتشر معينة في الصورة في الانبوت ايمج، والاوبريشن دي هي اوبريشن convolution. واتكلمنا انه في التراديشنال كمبيوتر فيجن الفلترز دي احنا اللي بنديزاين الكوفيشنز بتاعتها او الارقام بتاعتها بايدينا. ده لو احنا عارفين ايه الفيتشرز اللي احنا بندور عليها. however لو احنا الفيتشرز دي مش معروفه من البدايه، فبنتعلمها عن طريق السوبرفايزد ليرنينج تكنيكس وعن طريق الباك بروباجيشن، وبالتالي احنا بنبتدي الفلتر بارامترز دي او الفلتر كوفيشنز راندوملي with random numbers، وبتتابديت using الباك بروباجيشن زي ما اتكلمنا قبل كده. وبعدين عرفنا كمان فرق الكونفوليوشن نيورال نتورك عن الفولي كونكتد نتورك. اولا في طريقه الكونكتيفيتي ما بين اللايرز، وعرفنا الويت شيرنج، وقلنا ان الويت شيرنج ده ميزته ان هو بيقلل عدد البارامترز اللي احنا بنحتاج نتعلمها، فبدل ما كانت الويت ماتريكس هي عباره عن سايز الانبوت لاير في سايز الاوتبوت لاير، فاصبحت هي السايز بتاع الكيرنل اللي هو ممكن يكون 5 في 5 و4 في 4، رقم مش كبير زي الفولي كونكتد نتورك. وده بيسمح لنا ان احنا نعمل عدد اكبر من اللايرز وعدد اكبر من الفيتشرز اللي بنتعلمها. بعد كده اتكلمنا على شكل الاركتكتشر بتاع الكونفوليوشن نيورال نتورك، وقلنا انها مكونه من كيرنلز او فلترز، وعندنا في كل لاير عدد من الكيرنلز، كل واحد بيديتكت certain feature، والديتكشن بتاع الفيتشر ده او الاوتبوت ناتج الكونفوليوشن بنسميه فيتشر مابس. والفيتشر مابس دي بتخلق لنا حاجه اسمها فوليومتريك اركتكتشر اللي هو بيبقى 3 dimensions. وبعد كده اتكلمنا على الماكس بولينج لايرز اللي هي الهدف منها انها بتعمل زوم اوت للفيتشرز، لان مش كل الفيتشرز عندنا مهمه او مش كل البيكسلز اللي في الانبوت مهمه. وبعد كده قلنا ان كل الكونفوليوشن لايرز دي بتديتكت حاجه اسمها لوكال فيتشرز. however احنا محتاجين كمان نبص على الصوره جلوبالي، فاللي بيجيب لنا الجلوبال فيتشرز دي هي الفولي كونكتد لايرز. واخر لاير هي السوفت ماكس لاير، ودي الاهم واحده علشان تعمل لنا الفاينل كلاسيفيكيشن. بعد كده اتكلمنا على ازاي نختار البارامترز وايه الاوبشنال بارامترز زي السترايد والزيرو بادنج. واخر حاجه اتكلمنا على البري ترين نتوركس في الكمبيوتر فيجن، وانه لو عندنا بري ترين نتورك it's better to start from it and fine tune لو احنا عايزين.